السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، قاعدہ یسرنا القرآن کے پروگرام نمبر 50 کے ساتھ آپ کی خدمت میں خاکسار قاری محمد عاشق اور میرے ساتھ امت الودود بیٹی اسامہ احمد اور محمد ویس قمر حاضر خدمت ہیں۔ آج کا سبق قاعدہ یسرنا القرآن کے صفحہ نمبر 40 کی 12ویں سطر سے ہم شروع کریں گے۔ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ لَا تَقْصُصْ رُؤْيَاكَ عَلَى إِخْوَتِكَ فَيَكِيدُوا لَكَ كَيْدًا قَالُوا أَضْغَاثُ أَحْلَامٍ وَمَا نَحْنُ بِتَأْوِيلِ الْأَحْلَامِ بِعَالِمِينَ اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ۔ صفحہ نمبر 41۔ بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ۔ سارے بچوں، اب میں آپ کے دوستوں کو کہلواتا ہوں۔ وَيَا سَمَاءُ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ لَا تَقْصُصْ رُؤْيَاكَ رُؤْيَاكَ عَلَى إِخْوَتِكَ عَلَى إِخْوَتِكَ فَيَكِيدُوا لَكَ كَيْدًا قَالُوا
قالوا أضغاث أضغاث أحلام أحلام وما نحن وما نحن بتأويل الأحلام بتأويل الأحلام بعالمين بعالمين اذهبوا اذهبوا بقميصي بقميصي هذا هذا فألقوه فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين ولقد جاءت رسلنا إبراهيم صفحہ 41 بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ پیارے بچوں، اب آپ کے یہ دوست سنائیں گے، اور پہلی 3 سطور جو ہے آمد الودود بیٹی. وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. نہیں، وقف نہیں ہے، یہ وقف کا قاعدہ نہیں ہے. کیدن بس. لك كيدا قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام. اگلی 3 سطریں. اسامہ احمد. بعالمين اذهبوا بقميصي
هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. اور اگلی 3 سطریں ہیں وہ محمد ویس قمر. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فما لبث أن جاء بعجل حنيظ. پیارے بچوں، ایک مرتبہ پھر میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وغيض الماء وقضي الأمر لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ علمنا المستأخرين ولقد جاءت رسلنا إبراهيم. صفحہ نمبر 41. بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث
ان جاء بعجل حنیذ. پیارے بچوں، آج کا سبق ختم ہوا. اگلے پروگرام میں نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ